طبعا. عرفينا الاول بيه. عرفينا الاول بنجوم الجلسه. بتهيألي كده. اولا المهندس سامي احمد يبقى اخويا طبعا، والنجمه خيريه احمد. ايه ده معقوله؟ هي تبقى اختي. واختي الكبيره نوال. نوال انت منوره. مدام نوال، عايز اسمع حضرتك. ايوه طبعا انت الحب اللي عندك للثلاثه اللي موجودين دول حب كده يمزج بين حب الام وحب الاخت الكبيره. حاسس كده ان انت بتحضنيهم. حب كده من غير شعور، مش قادره اوصفه. ف مش عارفه اقول ايه بالنسبه للحب ليه. دي اهم حاجه، اتمنى ان هم يبقوا سعداء بكل شيء بيعملوه. لان هي الحقيقه بتجمعنا باستمرار. يعني مثلا ايه، احنا الشغل انت عارف ان احنا شغلنا بيبقى واخدنا. لكن هي تبص تلاقيها مثلا ايه، تقول ايه، ما تيجوا النهارده تتغدى سوا، طب ما تيجوا النهارده نتعشى سوا، طب ما تيجوا مش يعني وفر ما نيجي بقى نجتمع كلنا ونفطر سوا. يعني هي لمانه. لانه دي حاجه بتشرفني انا شخصيا اوريدي ان